يقول الصمت حكمة والكلام السنع نور للعقول، والصد زمانة والأمانة ثقلها ثقل الجبال، والعدل ساس الملك فيما العرف معناها الشمول، والحق قوله مر بس خير من قوله الضلال، والشك ريبة داخلية يشترك معها ميول، مبني على شيء من الريبة وشيء من الخيال، أما الضمير يبين في بعض المواقف والفعول، واكثر فعوله خافية والعلم فيه ذي الجلال، والرزق ولجل ساعة حد ولجل ساعة بس حدد وقتها متى تزول، خايف على المخلوق والخلاق عالم بالزوال، والرزق ما يقدر حد دونه لو حاول يحول، والمال زينة في الحياة ومعف الزينة العيال، والعقل اللي بنادم وكل اللي سواه بلا عقول حتى يحق الحق ويعرف الحرام من الحلال، ما الله خلقنا للهو ولا نقول اللي نقول، لا والله أكرمنا لكن أكثر ما حاملنا ثقال، حمل الأمانة في عواتقنا ثبت ما فيه قول، حنا حملناها بردتنا جهل مدري هبال، صارت علينا حمل باهظ كان ما صرنا عدول، في هالحياة اللي تعود في الأخير للزوال، إبليس لبنادم عدو في كل حال وكل حول، هو من يطول في القصار ومن يغوي في الطوال، حف البنادم هو من يطول في القصار ومن يغوي في الطوال، حف بالحلاوة والدبول هو من يطول في القصار ومن يغوي في الطوال، حف المكاره بالحلاوة والذبول. سلامتكم وقفت غانم، صح لسانك وما قصرت.